السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم مقطعنا الطب العام، واغلي لهم صوت بطبوطي وردة فعلهم وتحارش بيهم. واهم شي اذا عجبكم المقطع لايك وشير واشتراك بالقناة، واذا تحبون انزل لكم بعد اكتبوا لي بالتعليقات. ومشاهدة ممتعة. الو الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون يا ميمي؟ شلون زمان عمري؟ شلونك؟ اخبارك؟ وانا تمام. وانا منك زي ببجي، زي ببجي. نلعب ببجي. شوية ونلعب. شلونك؟ تمام. اخبارك؟ وانا تمام. عجبك؟ عجبك؟ I love you. I love you. I love you. I love you. ديناصور. يقول لك ديناصور مو بتمسح. I love you يا معودة. يعني I love you. هاي. Zeynep. I love you. I love you too. أولي. كمان صديق. أولي. ها. أوليكي. أوليكي. روحيكي. لا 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 ولد لا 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 ميمي بوسي عيب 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 لا الولد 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 عيب عيب الولد بطيء. آه I love you. I love you too. أولي أويلي. أولي أويلي. أولي أمي وايا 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 لما فتوة لما فتوة يما يما اليوم يما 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 قلبي في قلبي يما قلبي في قلبي يما قلبي في قلبي في بطوطي. لا لا مو بطولة ميلانة زينب يوش علويات يعني زوجانيات يا قلبي. عليوش سيدي عليوش عليوش يا بخمزات. سيدي ألو السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون يا ميمي؟ كيف؟ شلونك؟ أميمي أميمي I love you. I love you. I love you too. أولي وين أميمي صوته حلو. أميمي I love you. I love you too. يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري يا معجبني
أنا فلوة. أنا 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 ولا السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا ميمي؟ وعليكم السلام. نورت. أنا ميمي. أنا ميمي. شلونك؟ شلونك؟ وأنا تمام. أنا أنا بعد I love you. أولي شلونك؟ كيوت. أميمي شلونك؟ شلونك؟ أميمي I love you. أولي كيوت أنت والله. أميمي يا بعد شمري يا بعد عمري. أميمي I love you. هايني. شلونك؟ شلونك؟ لايك بخير تمام. شنو قومي. الصوت هذا؟ يا عمري يا بعد قلبي. I love you. منك الصوت هذا؟ بالبيت. من البيت شو هذا البيت؟ ها وين صاير البيت؟ اريد. هاتوا ماكو لا اريد. ماكو يا معودي. يا ميمي I love you. I love you. Hey, I love you, Mimi. You what? Machine. I love you. بشيبي I love you. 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 Miss, I love you. Machine. والله انك ابداع. والله انك ابداع. مش عن الموسى. موسى. موسى. يا موي. لا عيب. عيب. ولا معنا شر. بدي. يا ماما. بطبوطي. لا ماما. بقول لك يقول هذا ما أعرفه ولا ما هو دايما ينشر فيديوهات على تيك توك. يقف I love you. I love you. أولي. بس يقف انت ميمي. بقول لك لا الله لا عليك. ماما لا والله عيد. لا ماما. عيد يقول I love you. أولي. I love you. شمية. ليلو شعبية وليد. دول
أولي يا اليوم تعلمات أولي اليوم أبوسك وتبوسيني أولي أبوسك وتبوسيني أولي. ألو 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 السلام عليكم. بدخل رنين. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون يا ميمي؟ شلون يا رنيم شلون يا معلومة؟ بدي عندنا بطبوطي. أميمي شنو هذا؟ أميمي رنيم اسمعي. I love you. I love you. يا عمري. كلم منالي كلمت مالي. هلا I love you. I love you. يا معلومة. يا ما تسمي يا ما فلوس يا ما فلوس يا مولى أنا موت. سلم على موت. ألو السلام عليكم. لا العراقي. ألو سوري يا ميمي. أميمي يا كرهي العراقيين. أولد ليش كذا ثقيلين دم والله حيل. ليش هيك عيني أنا بيومك ليش هيك ليه أنا أموت لا مسؤولي لا تنوي يا متكلم أنا أموت لا مسؤولي.